ماذا؟ شرعي ديني. خرجت من هنا وأنا ما عندي حتى تفكير، يعني لا أفكر حتى التفكير. كي وصلت لمكة وطفت وسعيت وكذا، حدثتني نفسي بخير ودعوت ربي لعلي ألتقي بمن هم طرف في هذا الفساد، ويجعل بسبب المولى عز وجل جمع كلمة السلفيين. في البداية والله خرجت وأنا ما أفكر فيه، طامس معالمي منه. مع تلك الشدة اللي رأيتها من الأخ عبد الله، يعني هو عايش ثم أدرى بهذا أكثر مني أنا، حتى لما التقيت بالشيخ عبد المحسن العباد رحمه الله تعالى حيا وميتا، تحاورت معه في بعض المسائل، تكلمنا على الواقع على كذا، سألني على بعض الناس هكذا. فلما جاوبت وقلت مع الشيخ أو مع الشيخ ربيع، تبسم ضاحكا لأنه يعرفهم. بعد قلت له يا شيخ عبد المحسن العباد هاوش عندي وهي أمنيتي لعل الله. تبسم كذلك وسكت، يعني ما قالت شيء. فأول شيء رأيته بأم عيني، ذهبنا إلى مطعم نتعشى، يعني تعشينا وجينا خارجين، في واحد شاب حتى السلام ما سلمش كي احنا كنا واقفين، اسأل واحد الأخ من الصحراء علي سليمان، قال له شكون هذاك؟ لأني أنا قال له شكون؟ قال لي الشيخ العيد. قال لي أنا قلت الشيخ العيد كملنا خرجنا غسلنا يدينا خارجين، قال لي هذا كرني كلمته، قلت له خلاص راح نروح له. أنا رحت لعنده، أنا وصلت عنده قلت السلام عليكم، هرب يجري دخل في السيارة حتى الميطور في اللي يمشي وهارب. اقسم بالله تقولي ما عارف كيما هذاك الثعبان العصان تاع موسى. قال ولا مدبرا ولم يعاق. شديت صاحبه او كلمه، قلت له انا قلت لك السلام عليكم، انا مسلم قلت لك السلام عليكم. قال لي اذا رديت عليك انا رديت عليك. كي تشوف مثل هذا ممكن نفسك تهبط شويه تقول عبد الله عنده الحق، لا هو ما عنده الحق، تقول عنده الحق. هذيك الشده. رحت زياره صديق لي في الجامعه انيس مطار اندونيسي، دخلت عنده جلسنا مجلس هكذا علمي بيناتنا، كنا كيف انا وياه في الكليه في نفس الفصل 4 سنوات مع بعض، قد بيناتنا صداقه يعني كبيره جدا. فتكلمنا عن المنهجيه وفصل العلم على الايمان والعمل، وقال لي والله الشيخ المسائل كنا نتكلم فيها. جيت خارج، انا وصلت في باب الدخله نتاع كليه الحديث، وكنت ندرس، هي تبدلت كليه الان ولات حضاره وشي بعد. انا جيت خارج نشوف في واحد باب مغلوق يحب يحله بالسيف. مشيت مع الاخ واحد من برج منايل اسمه سمير، درس ثمته يعني. قال لي يرحم والديك هذاك شكون؟ قال لي شيخك تشم ولا؟ قال هذاك من اكبر المجرد. الاصل فيها انا اللي هو مبتدع ولا لا؟ يتعدى هو رافع راسه هكذا، هو راح يكسر الباب ايش يدخل يهرب. هذه طلبه. فانا كنت اشترطت، يعني الاخوه قال لي ندير لك لقاء مع الشيخ ربيع، اشترطت انا ان يكون اللقاء راس رسمي، لان عبد الله قال لي تلاقى بعض الناس ردهم لم يسلم عليه. اخ علي انت ورجع مع عبد العزيز، لقوا به خارج المسجد، قالوا ابو عبد الباري يريد زيارته. هم جوني، قال تبسم لانه يسال عني، كما كنش حاضر يسالني كيف ابو الباري ما زرناش غير هذا. فمشينا على الكلام، دخلنا، كان مع جماعه من العراق اربيل مش عارف واش الدنيا. ونكملوا، جيت انا رايح عنده، وصلت قدامه، السلام عليكم، حطوا يده هنا باش ما نقربلوش كامل، كان وياه علاقه تاع 25 سنه ويسال عني يتغيب، حط يده هكا سلم علي هذه ويده هكا ما تقربش، وانا عندي حدودي. حصلت لي مع كان حاضر عبد الستير مع فالح الحرب، كي دخل معايا عندي كنا جالسين ودخل، قالوا له ابو عبد الباري، تقول لي الجن يضربوا مش عارف، قالوا ابو عبد الباري جاي يسلم مد لي يده فقط، انا نمشي على اساس ماذا؟ السلام. مشيت راح قدم، شفت حبست ما زال ابو عبد الباري من الجزائر. اي نعم. انت مع العربي هكذا والله هكذا يصرخ
قلت له يا شيخ ربيع ما جئت لأكلمك على أي شيء كان، جئتك لنجمع كلمة السلفيين يا شيخ ربيع. ها أنت مع الحلبي؟ الحلبي قال لي هو يقول واحد الأديان، الحلبي يقول واحد الأديان. يا شيخ ربيع ما جئتك من أجل الحلبي، الحلبي مبتدع، كيف يجمع بين أهل السنة ومبتدعة؟ كان هو قام جاء خارج وأنا جيت خارج. الجماعة اللي كانوا معي قال لي الشيخ اصبر، اخرج الأمر من خلاف ماذا؟ بشري، حسد والبغضاء، إلى خلاف ماذا؟ حالقة ولا في الدين ولا شرعي، قلبوه مزاجه. ذكرني هذا المجلس بمجلس آخر 2003 ولا 2004، نفس المجلس أنا أتكلم هو يعيط ذاك، ذكرني المجلس الأول اللي كان هادئ معي لأن يعني الأمور ما تطورتش. قال لي تبرأ من أبي حسن المالي، نفس الكلام من 2003 إلى 2017 نفس الكلام، وإنما اختلف أبو الحسن المالبي راح جاء حالبي، فثمة عرفت أن ماذا؟ شرعي ديني. خرجت من هنا وأنا